ظل حال لها ولا ظل حيل، لما ماتت بعلتها يا ويلي وش يفيد الويل. يا بغسلها علي بيده وجفنا ودفنا بليل، وظل بس يجذب الحسرة وبس يتوسف عليه. دخل علي بعد شهادة الزهراء يوما من الأيام إلى دار فاطمة، شاف زينب مقابل الباب تبكي. هذا الباب الزهراء هواي ألهم الشعراء، هواي ألهم الشعراء. يعني عبود غفلة الله يرحمه لما يوقف على باب الزهراء يقول آخ يا الباب وفتك بسمارها، ما لواها عمل قلب نجارها نجارها. شوف وين يروح عبود غفلة. ولك ليش يا النجار ما عندك حساب، تترك البسمار طالع ورا الباب. يا نجار لو دريت بيا صدر خلف صواب، والله صدر روح المصطفى مختار، باب من جذوع وذجيلة وزين، لو هو تعلقاع ترجنها رجين، انطبقت على ام الحسن طبق الجفين، وقام يعصرها الزنين بحيله. دخل علي يوم من الايام شاف زينب مقابله الباب تبكي، دموعها تجري، عمرها 6 سنين زينب، 5 سنين 6 سنين، طفله بعدها. قالها بنيتي ليش تبكي؟ تقول له يا ابو ويا الباب بدله. الله اكبر. يا بتقول له يا ابويا يا ابويا يا ابويا الباب بدله بدله، وانا ما عندي قلب يا ابويا صدله. الله الله. إذا كان الزكية تلوذ بالباب حتى ما تصد عيون الأجناب، زينب لاذت بدخان الأطناب. وإذا كان الزكية تصيح يا زينب من تصيح بصوت تنصاب. أبيات الدعاء، وأسألكم الدعاء للما انكسر قلبه لحد الآن، وإحنا ويا أم الحسن 18 سنة عمرها عمر الوريد. الشاعر يقول وشالوا نعيش أم حسين، وزينب تنظر المنظر، شالوا نعشها بالليل، وصاحت والدمع جاري ضلعي ريته لتكسر، يا يما يا نور العين على فرقاك ما اقدر. دفنها المرتضى تالي وظل يرتل بعبره، ومن كثر التعب غمضت عينه ونام ابو العتره. يابا اجت فاطمه تنادي يا كرار انا الزهره هلا بيك، انت قلتي لي اقعد يم قبري، قالت لي انا قلت لك بس هسه ارجع. ليش؟ ابا الحسن زينب فزت من النوم، يابا واخاف عليه يا ابو حسين ما يرضى، ما ترضى الزكيه تشوف زينب تقعد من النوم. يابا ويمها الحسن يما حسين يما الطايره ام كلثوم، شاشي يصير بالزهره لا شافت ذاك اليوم. إلهي وسيدي ومولاي أسألك وأدعوك وأقسم عليك بمحمد وآله، صل على محمد وآل محمد، عجل فرج مولانا يا الله.